صار لي لقاء مع سماحة السيد عمار الحكيم، الله يحفظه ويعطيه الصحة والعافية. كان عندي مشروع عمل، هذا المشروع عمل تحدثت به ويا الأخوة قبل لا أصل وألتقي به. قلت لهم أنا عندي مشروع عمل مسلسل في حقبة معينة أنا كنت عايشها. فدخلنا بالموضوع وكذا، ووصولا إلى أنه صار اللقاء مع سماحة السيد، وصار اللقاء. باللقاء تحدثت بالموضوع. وانا اتحدث ويحكي وياي وانا احكي وياه ونسولف وبكل رحابه الصدر وكذا، الى ان وصلنا قال لي انا هذا المسلسل يعني حبيته، بس انا عندي فكرة اخرى. قلت له وهي؟ قال لي انا اشوفك نائب، انت لازم ترشح نائب. قلت له سيد انا جاي غير لك كل فكرتك. قال لي انا اشوفك هالشكل، انت شلون تشوف نفسك؟ انا ويا هاي اشوفك ينام بعد. لانه احترم القامة اللي انت بيها والوضع اللي انت بيه وما بيها مشكلة، بس اريد من عندك تروح تفكر وتقرر وتجي تقول لي اذا موافق يا هلا بيك، واذا ما موافق هم هلا بيك. فاللي صار هذا.